شكر الجزيل لفناننا الجميل عبد العزيز الحداد على الأداء الراقي وعلى الكلمة الجميلة. تحية. إذن من المونودراما إلى المونوموسيقى إن صح التعبير، مع فنان صاحب موهبة خاصة 15 عاماً وهو يدرب نفسه بنفسه. تغريده لا يشبه تغريد، موسيقى لا تشبه موسيقى. نرحب بابن كربلاء الفنان مرتضى السيد. Thank you.
الله الله الله. شكرا شكرا جزيلا للفنان مرتضى السيد، شكرا وهنيئا للعراق، هذه الموهبة الجميلة، هنيئا لكربلاء ولكل مدينة في العراق.